نعاود لكم واحد القصة وقعت لي اليوم. كنت جالس في واحد القهوة كنشرب واحد البراد ديال اتاي، والسيد ال serveur اللي جابو سبحان الله ريحه اتاي وريحه نعناع عاطيه. المهم ما علينا، جالسين حدايا واحد جوج، قلت شوف هما جالسين يشربوا شي حوايج ولا شي حاجة، مابقى عندهم والو، شي كاس اتاي ما دا ما جاب يشربوه. حنا المغاربة سبحان الله كيعجبنا اتاي. المهم ما علينا، عطيتهم الاول، عطيتو كاس الاول الثاني، الاخر كاين شنو انت؟ قلت لا غيكفينا وغادي يشيط الخير ان شاء الله. المهم شربنا، جعل سيدي ربي فيه البركة. سبحان الله من بعد بغيت نوض نخلص لقيتهم خلصوا. شوف الناس سبحان الله كدير فيه غير شي geste صغير كيشوفوا كبير، وناضو دار واحد ال geste اللي كبر منه كبير بزاف. بالنسبة ليا انا لا زال، انا هذه القصة لا زال الخير في هذه الامة الا ان تقوم الساعة كما قال سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. نسال الله عز وجل يجعل هذا البلد بلد خير وكرم الا ان تقوم الساعة، وبلاد جميع المسلمين اجمعين يا رب العالمين.